سهرة الشباب والمونديال ما بتكمل بلا نقاريش وتسالي سهلة وسريعة. اليوم رح نحضر سوا أسهل منيو سهرة ب5 وصفات، بتقرمش من برا ودايبة من جوا مع أطيب صوص، وخبز الثوم الفخم على الطريقة الإيطالية، ومشروب بفرفح القلب. تابعوا الفيديو للأخير لتشوفوا كل التفاصيل. بس قبل ما نبلش الفيديو خبروني انتم مين بتشجعوا. وأول وصفة هي رح تكون تشيبس الناتشوز. فيكن تجيبوه سادة وفيكن تجيبوه مع جبنة، اللي انتم بتفضلوه فيكن تستعملوه. وحطيت على الوجه زيتون مقطع وكمان الهالابينو. طبعا الهالابينو انا عمليته قبل بالقناة، رح احط لكم الرابط بالوصف. كمان رح احط هيك رشة ذرة. واكيد فيكن تستبدلوا التشيبس بالبطاطا المقلية، يعني تقلوا بطاطا وبتعملوا نفس الخطوات. كمان مع البطاطا المقلية بتطلع كتير طيبة. بعدين حطيت شرائح من جبنة التشيدر ورشة صغيرة من جبنة الموتزاريلا، فيكن تحطوا قشقوان. وبحط الصحن بالميكروويف او بالفرن وبولع بس الشواية، انا بس بدي تذوب الجبنة. وهيك صاروا عنا جاهزين. طعمتهم كتير طيبة، بنصحكم تجربوها. شوفوا كيف الجبنة عم بتمط والريحة والطعمة كتير طيبة. وتاني وصفة هي رح تكون البيتزا السريعة يلي بخبز التوست. مثل ما شفتوا بحط خبز التوست على الصينية وحطيت ورق زبدة، وبعدين بدهن الخبز بصوص البيتزا. صوص البيتزا فيكن انتو تعملوه بالبيت، وانا عمليته قبل بالقناة ورح احط لكم الرابط بالوصف. وفيكن تستعملوه الجاهز. انا بهيدي الوصفة استعملته الجاهز وفي بقلبه فطر، لانه ما حاحط فطر فجبت الصوص هو بقلبه فيه فطر. وزعنا الصوص على كل الخبز، وبعدين بحط شرائح المرتديلا. وفيكن تستبدلوا المرتديلا بالبيبروني، يعني اللي انتو بتحبوه فيكن تحطوه، فيكن ما تحطوا بالمرة. بعدين بحط فليفلة خضرا مقطعة، وفيكن تحطوا فليفلة ألوان يعني أحمر وأخضر وأصفر، كمان بيعطي شكل كتير حلو. بس أنا حطيت بس الأخضر لأنه كان موجود عندي. وحطيت كمان الذرة، يعني كمان فيكن تحطوا انتو شو بتحبوا، هيدا شي بيرجع لكم. كمان حطيت زيتون مقطع، يعني نفس خطوات البيتزا اللي بنعملها دايما، بس من تحت بدل العجين حطينا خبز التوست. حطيت على الوجه جبنة تشيدر وكمان جبنة موتزاريلا، فيكن تحطوا قشقوان، يعني شو هو نوع الجبنة اللي انتو بتحبوه فيكن تحطوه. كمان لحط رشة كتير صغيرة من زعتر الأوريجانو، كمان بيعطيها طعم كتير طيبة. بعدين بحطها بفرن، بدي حميه قبل بوقت. ولعت بس من تحت، انا بدي الخبز من تحت ياخد لون، لانه مثل ما شفتوا الخبز منه محمص، فبخليهم اول اشي من تحت، يعني بولع النار من تحت وبحط الصينية على اول رف من تحت. بعدين بولع الشواية وبحطهم من فوق لحتى ياخدوا لون حلو وتذوب الجبنة ويصيروا عنا بهيدا الشكل. شوفوا شكلهم شو حلو وكيف الجبنة دايبة. والوصفة الثالثة رح تكون هي البطاطا والجز. بس اليوم ما حنعملهم مقليين بيكونوا فيهم زيت كتير، رح نعملهم مشويين بالفرن بتتبيلة كتير طيبة. طبعا البطاطا اول شي غسلتها كتير منيح، وبقشرة بقطعها اصابع بهيدا الشكل. وهون عندي طنجرة على النار فيها مي عم تغلي، حطيت معها معلقة ملح ومعلقة خل. وكمان بدي احط معهم البطاطا وبدي اسلقهم نصف سلقة او من 5 ل7 دقايق بس، هيك بضمن انه البطاطا تطلع مستوية ما يطلع قلبها ني. وبعدين بنجهز التتبيلة. عندي هون زيت زيتون، وكمان حطيت معهم ملح، ولحط بابريكا مدخنة وتوم بودرة وبصل بودرة. واذا بتحبوا فيكن تحطوا الحر او الشطة كمان تطلع كتير طيبة. بخلطهم كتير منيح مع بعض. بعدين بحط عليهم البطاطا اللي سلقناها لمدة 7 دقايق. اهم شي انه تكون ناشفة كتير من المي، يعني بصفيها وبنشفها كتير من المي، وبخلطهم كتير منيح مع بعض. وبحطهم بالصينية بهيدا الشكل يكونوا بعاد عن بعض. وبعدين بحطهم بالفرن. اول اشي بولع من تحت لحتى ياخدوا لون من تحت، بعدين بولع الشواية لحتى ياخدوا لون حلو من فوق. وشوفوا كيف طالعين مقرمشين من برا وطرايا ودايبين من جوا. واكيد ما بننسى نقدم حد منهم الصوص. انا هون استعملت الساور كريم الجاهز اكيد، وفيكم كمان تستعملوا صوص الكوكتيل. وهلا رح نعمل الوصفة الرابعة حبيبة الملايين، هي الجارليك بريد. اي خبز فرنجي عندكم او باجيت بتقطعوهم بهيدا الشكل وبتحطوهم بالصينية. وطبعا الصينية غلفتها بورق زبدة لحتى تضل نظيفة. وعلى النار رح احط راس توم مقشور وبغمره بزيت الزيتون. اذا عندكم طنجرة صغيرة بيكون كتير منيح، بس انا ما عندي طنجرة صغيرة فاستعملت الركوة. شوفوا كيف الزيت بده يكون غامر الثوم، وبحطهم على نار خفيفة لحتى يستوي عنا الثوم تماما، يعني يدوب ذوبان. بعدين بالشوكة بهرسهم مع شوية زيت يلي قلينا فيهم الثوم لحتى يصيروا عنا ناعمين بهيدا الشكل. بعدين بحط عليهم ملح وزعتر اوريجانو، فيكن تستبدلوا الزعتر بالبقدونس.
وبنخلطهم كتير منيح مع بعض. فيكن تستعملوا بدل الملح العادي تحطوا الملح الصخري، كمان بيطلع كتير طيب معه. بعدين بوزعهم على كل قطع الخبز يلي قطعناهم مع بعض. وكمان بحط على الوش جبنة موتزاريلا، فيكن تستبدلوا الموتزاريلا بالقشقوان. وبحطهم بالفرن. اول شي بولع من تحت لحتى الخبز يتحمص شوي، وبعدين بحطهم من فوق لحتى تذوب الجبنة وتاخد لون بسيط. وهيك صاروا عنا جاهزين. شوفوا شكلهم شو حلو، والريحة كتير كتير طيبة. واكيد السهرة ما بتحلى من دون مشروب يكون طيب وصحي. واول شي رح اعمله هو السيرو. عندي هون كوب من الفريز المقطع، بحطهم على النار مع نصف كوب سكر ونصف كوب مي، وطبعا على حرارة متوسطة. بحركهم شوي مع بعض لحتى يذوب السكر. وبس يغلوا رح يتكون عندكم الرغوة. لازم تتخلصوا منها لحتى يطلع السيرو كتير صافي وما فيه اي شوائب، بيطلع لونه كتير حلو. وهيك من بعد ما تخلصنا من كل الرغوة تركتهم يغلوا شوي لحتى يستوي الفريز. شوفوا كيف بضغط على حبة الفريز بلاقيها دايبة ذوبان. انا عشان هيك قطعتهم لحتى يستووا معي على السريع. وبعدين بالشوكة بهرسهم او بالمعلقة، لازم تهرسون كتير منيح لحتى نستخرج كل الخواص من الفريز. وقبل ما طفي بدقيقتين بحط عصير ليمون حامض، يعني تقريبا معلقة صغيرة، وبخلطهم كتير منيح مع بعض. بتركهم يغلوا غلوة وحدة ومنطفي، وبعدين بصفيهم لحتى اتخلص من كل البذور والخواص. فشوفوا كيف بضغط عليهم. هيك صار عنا السيرو جاهز. اكيد هدول بنتخلص منهم، هول البذور والخواص اكيد بنتخلص منهم. وهيدا السيرو صار جاهز. كمان رح ارجع صفيه مرة تانية، هيك بضمن انه ما يكون في شي اي شوائب بقلبه. شوفوا لونه شو حلو، صافي وشفاف تقريبا، لونه كتير كتير حلو. هلا انا هون رح جهز العصير. عندي هون تقريبا نصف ليمونة حامضة، اكيد مغسلة كتير منيح، وقطعتها شرايح صغيرة بقشرة، وحطيت معها شي 5 أو 6 ورق من النعناع. وبدي دقهم مثل ما شايفين بهيدا الشكل. بنهرسهم لحتى نستخرج كل الزيوت العطرية اللي فيهم. فيكن تعملوهم ناعمين كتير، وفيكن تتركون شوي خشنين، نحن بنفضلهم يكونوا خشنين. بحطهم بالكباية، وبحط معهم تقريبا 3 أو 4 معالق كبار من هيدا السيرو اللي عملناه. طبعا اذا ما بدكم تعملوا السيرو انتو بالبيت فيكن تشتروه جاهز. وبعدين بعبي الكباية لفوق من برش التلج، فلازم يكون التلج مبروش. وبعدين بنزيد عليها يا اما 7 اب يا اما مياه غازية، شو انتو بتحبوا فيكن تحطوا. وبالشليمو بنحركهم شوي لحتى تختلط المكونات مع بعضها. وهيك صار عنا اطيب عصير. عن جد بنصحكم تجربوه، كتير طيب ومنعش. وهيك صار منيو سهرة المونديال جاهز بأقل وقت وأطيب طعم. جربوا هالأكلات الليلة وخبروني، واكتبولي بالتعليقات مين بتشجعوا ومين حاسين رح يربح. وإذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تدعموني باللايك والاشتراك. وصحتين.